وصلنا لنهاية عام دسم آخر، ورغم غزارة أحداث هالعام إلا أن الحدث الأبرز هو ما يحدث في فلسطين، ما يحدث لأهلنا في غزة. قبل كم أسبوع زرت معرض كتاب خيري من تنظيم جامعة السلطان قابوس. معرض الكتاب يضم كتب متنوعة بمواضيع مختلفة، وحبيت فيه أن هالكتب جات من مكتبات ناس، كتب مستعملة، كتب قديمة ما بتحصلها في مكتبات جديدة أو صعب تحصلها في مكتبات جديدة. اشتريت هالمجموعة، واللي حبيته أكثر في المعرض إن 50% من العائدات تروح لمساعدة أهلنا في غزة.